أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرية ذرية من حملنا مع نوح ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس
أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا